سي عبد الباسط، بسرعه، اليوم واحنا قادمين على مازالت عندنا دوره مراقبه، شنو الحلول العاجله اللي ممكن ناخذوها حتى ننجح مستقبلا في تامين امتحانات البكالوريا بشكل جيد يحقق التكافؤ لكل المترشحين؟ أنا مثل ما قلت يعني فما مسألة يعني المحاسبة والشفافية في إعطاء المعلومة، لازم كل معلومة متاحة لكل الناس على اللي قاعد يحصل أثناء الامتحانات، وهذه ممكن تطمن يعني فهمتي وترفع عديد من المواطن نتاع اللبس. المحاسبة، ثم كذلك اتخاذ الإجراءات الضرورية على مستوى مراقبة أماكن يعني الامتحانات، وعمل إعلامي كبير من أجل كذلك النظر للأغلبية الكبيرة اللي هي ناس ما زالت تؤمن بالامتحان وما زالت قاعدة معنا تدفع في مجهودات كبيرة وأموال طائلة من أجل يعني وصول أبنائها وبناتها يعني فهمتني إلى يوم الامتحان والنجاح في الامتحانات هذه. الأولياء إضافة للمعلمين ومعلمات الإدارة، أنا قلت هذوما الناس اللي باش يقعدوا، وهذا نختم بكلامي، باش يقعدوا دائما في نفس هذه الحالة من الشك ومن القلق ومن الاضطراب في وضع هو اصلا مضطرب وصعيب، اللي هو صعب، اللي هو المرحله هذه الانتقاليه الصعبه في عديد المجالات. اذا ما نرجعوش للبدايه، البدايه مش بالامتحانات، البدايه في اعاده النظر في منظومه تعليميه. نأكدوا من خلال اللي قمنا به الاستشارات الوطنيه مع اكثر من 2000 متدخل في العمليه التعليميه في كل الولايات انه التشخيص واضح، معناه منظومه تعليميه ما عادش تستجيب لا لطموحات المعلم أو المعلمة، لا للأولياء، لا للمجتمع، ولا كذلك لانتظارات التلميذ. هذا هو المدخل الحقيقي. نعم. وهذا المدخل المشاكل الموجودة فيه قطاع التعليم تعني كذلك أنه مستحيل أنه طرف واحد قادر يجاوب على الأسئلة. انتهى عهد نعم. يعني النظرة المركزية، النظرة متاع طرف واحد هو يملي عملية الإصلاح. الآن الإصلاح لازم يكون من طرف الأطراف المتدخلة على المستوى الرسمي وخاصة الوزارة، منظمات المجتمع المدني، الاتحاد العام التونسي للشغل، الإعلام، وكذلك لازم تتضافر جهود كل الأطراف، وزارة التربية والنقابة وكل المنظمات، الكل تتضافر جهودهم من أجل مصلحة التلميذ. شكرا.